السلام عليكم، اهلا بيكم حبايبي في فيديو جديد. النهارده هنعمل مع بعض غرزة جديدة وشكل جديد لمفرش سرير. ان شاء الله الغرزة والشغل النهارده ينال اعجابكم. النهارده هنتعلم مع بعض الغرزة مناسبة جدا كمان لشال وكمان لمفرش سفرة. حقيقة الغرزة مناسبة لمشاريع كتير جدا، يعني جاكيت، بلوزة، هتبقى حلوة جدا. بصوا، هي الغرزة يعني من الأول ليها رسمة معينة، بس أنا شوية جددت فيها زي ما انتوا شايفين. هي الرسمة بتبقى في الأول زي كده بالشكل ده، يعني هي تربيعة بالشكل ده، هي واحدة هنا واحدة هنا واحدة هنا من ايه، من الرسمة بتاعتنا، وبتمشي على كده في كل الايه الرسومات. بس انا جيت لخبطت في الرسومات ودخلتهم في بعض شوية، بحيث ان انا عملت زودت الرسومات، بتبقى تطلع بشكل مرة مربع عواميد، ومرة الرسمة مرة رسمة ومرة عواميد، والرسمة والدور اللي وراه فوق العواميد، فوق الرسمة عملت عواميد، وفوق العواميد عملت رسمة. هي دي ايه الاختلاف اللي انا عملته. هنبدأ مع بعض اوريكم الغرزة الأساسية بتاعة الرسمة والباترون الأساسي بتاعها، لكن أنا اشتغلت حاجة مختلفة شوية، بس بنفس الغرز وبنفس الرسمة وبنفس الطريقة يعني. تمام. أول حاجة في بداية شغلنا حاولت أعمل لها يعني تجديد شوية. تمام. فهنشوف مع بعض الرسمة بتاعتنا. وأول حاجة عملناها هي ايه؟ عدد الغرز الرسمة 20، هي مضاعفات العدد 20. تمام. انا هعمل في رسمة النهاردة 30 غرزة سلسلة زائد 7. تمام. هنبدأ مع بعض نعمل 30 غرزة سلسلة. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30. هنعمل 7 1 2 3 4 5 6 7. هنيجي ناخد الخيط ونعد 1 2 3 4، في الخمسة هنا بنعمل عمود بلفة. تمام. بعدين نعمل سلسلة وناخد الخيط وبنيجي سيب الغرزة دي ونيجي على اللي وراها نعمل عمود بلفة، سلسلة ونسيب واحدة واللي وراها ونعمل عمود بلفة، سلسلة، الخيط، سيب واحدة ندخل في اللي وراها ونعمل عمود بلفة، سلسلة، وهكذا لغاية آخر السطر. تمام. هكمل أنا وهرجع لكم تاني. وصلنا للآخر وعملنا غرزة سلسلة اهي، وبعدين خدنا الخيط وسيبنا واحدة ودخلنا في التانية وعملنا عمود بلفة وعمود تاني بلفة. بصوا يا جماعة، العمود هنا أنا عملته نسيت وقلت لكم ندخل في الخامس، لا ندخل في الرابع سلسلة، في الرابع مش في الخامس. يعني أنا لما أعد السلاسل هعد السلاسل دي، شايفين؟ 1 2 3 وبدخل في الرابعة. واخدين بالنا؟ عشان انا بس نسيت في الاول، فانا نبهتكم في الجزء ده. قلت قبل ما انسى عشان انا نسيت ان هما ادخل في الرابع مش في الخامس. تمام. فجيت اطلع هنا 3 سلاسل، 2 3 بلف الشغل، وباجي هنا فوق العمود دوت في 2 عمود كده بيتعملوا، اللي هو السلسلة والعمود في بداية الشغل. تمام. اللي هما دول ثابتين، ودول كمان في الاخر ثابتين. تمام. باجي اعمل هنا غرزة سلسلة، وباجي اطلع في كل عمود
يطلع فوق العمود ده اعمل عمود. تمام، دي البداية. اعمل فوق العمود ده عمود عشان عملت السلسلة. وبعدين باجي ادخل في الفراغ هنا واعمل عمود كده، 2 عمود. ادخل في ده واعمل عمود 3 4 5 6 7 عمود بلفة. تمام، عملت العواميد بتاعتي السبعة، 1 2 3 4 5 6 7. وبعدين عملت سلسلة وجيت عملت فوق العمود هنا عمود. تمام، بعدين 1 2 3 خدت الخيط على مرتين ودخلت هنا في الفراغ ده، عملت عمود بلفتين، الخيط على 2، وفي الفراغ اللي وراها عمود بلفتين، الخيط على 2، يبقى 1 2 3 4 5. تمام، 1 2 3 4 5. وبعدين 1 2 3 خدت الخيط وفي العمود ده عملت عمود بلفة، غرزة السلسلة، وجيت هنا فوق العمود عملت عمود. تمام، وبعدين في الفراغ عملت عمود كده 2 3 4 5 6 7. بعدين غرزة السلسلة وعمود، بعدين غرزة السلسلة والاتنين عمود الأخرانيين، وباجي اخد في الغرزة من ورا بالشكل ده العمود، واطلع 1 2 3 بلف الخيط، باجي اخد فوق العمود عمود سلسلة، دول ثابتين طبعا، وباجي فوق الغرزة هنا بعمل غرزة عمود، بعدين سلسلة، وباجي فوق دول العواميد بعمل عواميد عادي 7 عمود بلفة عادية. تمام، اخر 7، وبعدين غرزة سلسلة والعمود. تمام، ادي كده انا عملت الخطوة التانية بتاعتي. تمام، وبعدين عملت 2 سلسلة، وجيت هنا في كل غرزة من غرز الاتنين عمود بلفة دول بعمل سوري غرزة نص عمود بالشكل ده، بقفلها، باخد الخيط واعمل واحدة تانية نص عمود، اخد الخيط واعمل نص عمود بالشكل ده. تمام، وبعدين 1 2 باجي اخد الخيط واقف هنا واعمل عمود سلسلة، وفوق كل عمود عمود. هكمل انا العواميد دول، هكملهم. كملت العواميد بتاعتي بالشكل ده، وسلسلة في الاخر هنا، وطلعت بالاتنين عمود الاخرانيين بالشكل ده. وبعدين 2 3 سلاسل، لفيت الشغل، بعدين جيت هنا عملت العمود سلسلة 7 عواميد،
هكملهم انا السبعة دول. عملت السبع عوايد هنا، وبعدين سلسلة، وعملت العمود بالشكل ده، وبعدين 1 2، جيت هنا على الخمسة دول عملت 1 2 3 4، وهنا 5 لواني، عملت عمود 2 عمود سلسلة، وسبت اللي في النص هنا ودخلت على الاتنين الاخرانيين، عملت فيهم 2 عمود، 2 سلسلة، فوق العمود عملت عمود سلسلة، وفوق العواميد دي عملت عمود تاني، السبعة دول، وطلعت هنا ب نفس الطريقة ونفس الدور هنا هشتغله كمان، وهوصل لغاية هنا في الدور اللي وراه. هنا عملت انا العواميد وكملتهم، وبعد كده جيت عملت 2 3 سلاسل، وجيت هنا خدت الخيط في اول واحدة، عملت غرزة نص عمود، وفي الغرزة اللي وراها كمان نص عمود، وفي الفراغ هنا نص عمود، وفي العمود التاني كده 4، كده 5، عملت 1 2 3، واشتغلت على العواميد دي سلسلة عمود تاني، وكملت العواميد بتاعتي هنا، وطلعت الناحية كمان اللي فوقيها، وهاجي لما اوصل هنا هاجيلكم اوريك هنعمل ايه. كده عملنا العواميد كلهم خلصناهم، وبعدين جينا هنا عملنا الخيط على 2، وجينا في كل غرز 1 2 3 4 5، عملنا عمود لفتين بالشكل ده. تمام. سوري، في غرزة سلسلة، بعدين الغرزة التانية، وبعدين سلسلة، وبعدين الغرزة اللي وراها عمود بلفتين سلسلة، عمود بلفتين سلسلة، وعمود بلفتين. كده عملنا 5 1 2 3 4 5. خدنا الخيط ودخلنا على العمود ده وعملنا عمود بلف زي كده. تمام. بعدين سلسلة، ودخلنا هنا وعملنا العواميد بتاعتنا. تمام. هكملها انا وهرجع لكم تاني. كده انا خلصت كده الرسمة بتاعتي، وطلعت بالاتنين عمود التانيين، وكده قربت خلص الا الدور الجاي دوت، هو دور ان انا بقفل، وزي ما بدأت الرسم هنا بعمود سلسلة، بطلع هنا برضو وبعمل سلسلة عمود هنا، بعدين سلسلة عمود هنا، سلسلة، نسيب ده نعمل عمود وراه، سلسلة، نسيب عمود والعمود اللي وراه، سلسلة، نسيب ده العمود اللي وراه، سلسلة، العمود، سلسلة. بصوا هنسيب ده وندخل هنا. تمام. سلسلة، هنسيب ده وندخل في الفراغ، سلسلة، ندخل في الفراغ، سلسلة، في الفراغ برضو بتاع العمود بلفتين احنا عملناه سلسلة، وبعدين ندخل في العمود ده كمان، وبعدين سلسلة عمود، بعدين سلسلة عمود، نسيب عمود طبعا، سلسلة، نسيب عمود ناخد من التاني، سلسلة، نسيب عمود نعمل التاني، سلسلة، ونسيب عمود، ونعمل العمودين الاخرانيين بالشكل ده. تمام. انا كده عملت الغرزة بتاعتي،
تمام. هي دي الشكل الغرزة بتاعتي، وبكررها وبطلع بيها بنفس الطريقة وبنفس الخطوات. تمام. الاختلاف الوحيد اللي انا اللي عملتها بنفسي، طبعا دي بداية اهي ودي النهاية، ونفس القصة اللي هعمل بيها هنا هبدأ بيها اعمل بيها السطر الجديد. تمام. والمربع اللي عملته مربع 3 مربعات بعيدهم تاني، ممكن بنفس الشكل دوت. بس انا بدل ما اعمل نفس الشكل عملت ايه؟ شوفوا، بدل ما اطلع هنا عواميد وهنا فوقيها عواميد، لا انا عملت هنا عواميد وفوقيها الغرزة بتاعت اللي هنا عملتها الرسمة دي، عملتها فوق العواميد، وبدلت فوق الرسمة عملت العواميد. يعني عكست الرسمة بتاعتي عشان اوصل للشكل ده. لكن انا كان ممكن اعملها بالشكل ده، يعني اطلع بنفس الطريقة كده اهو مثلا، وفوق الرسمة هي الرسمة واعيدها واطلع بيها بنفس الطريقة. طبعا دي متاحة. ولو حبيتي تنقلي الرسمة وتبدلي هنا مرتاحة، لقيتها شكلها أشيك لما أعملها بدل يبقى مربع مرة ومرة، يعني مربع عواميد ومربع الرسمة بتاعتنا زي العنكبوت كده، شبكة العنكبوت. وبعد كده اللي فوق العواميد شبكة وفوق الشبكة عواميد، لقيتها شكلها يبقى أحلى كده. يا ريت تقولي في التعليقات إن كان الرسمة هتبقى كده أحلى ونطلع زي ما هي، ولا بالرسمة نبدلها بالشكل ده. وشكرا جدا ليكم لكل اللي استمع معايا لغاية دلوقتي الفيديو وقعد معايا. إن شاء الله نكون استمتعنا مع بعض واستفدنا حاجة جديدة إن شاء الله. إلى اللقاء، ومع تحياتي جيهان أنصار.